كي داير؟ بخير، الصحة لاباس. هادشي راه ما مقادش. شوية شوية. زيد بها، زيد بها، زيد. هنا ولا تما؟ باش يبان. السلام عليكم. هذه مبادرة دارتها جمعية مساوي والعالم باش جمعنا اللاعبين، حاولنا التكريم بسيط. طبعا السي بوكر الغندور هو يستحق اكثر من هذا الشيء، ولكن هي بادره صغيرة باش نتلاقاو مع العائلة المساويه، العائلة الفاسيه، والحمد لله. راه هذا هو الهدف ديالنا في الجمعيه، هي نلموا الشمل، نجمعوا الناس، وان شاء الله الحب ديال المغرب الفاسي يبقى يتزاد يتزاد، والعشاق والجميع. شكرا شكرا. غندور ابو بكر، لاعب فريق المغرب الفاسي، من الشبان الى الفريق الاول، الى الفريق الوطني تاع الشبان، الفريق الكبير. بديت لاعب كي تيقولوا كي تيبداو جميع اللاعبين في الاحياء، ومن بعد التحقت في فريق المغرب الفاسي، اللي من ديك الساعة وانا في فريق المغرب الفاسي، ما عمري لعبت غير فريق المغرب الفاسي وفريق الوطني. اول حاجة كنشكر هاد الناس، مشكورين على هاد الالتفاته، وكنشكر جميع الحاضرين اللي حضروا اليوم لهذا التكريم ديالي وكانت السي الغندور. ايوا، التكريم ديال السي الغندور مزيان، يعني جا في محله، وهاد الناس هادو مساوي العالم كيعرفوا الاخوان الرياضيين وكيعرفوا واحد العدد ديال الاسماء اللي هي عطات للمغرب الفاسي، ومن ضمنهم الاستاذ بوبكر، بوبكر اللي معروف بالاخلاق ديالو، معروف كذلك بالتعبئه ديالو على مستوى التسيير وكذلك على مستوى التأطير، وبالفعل كان المدرب ديال المغرب الفاسي واحد الوقت. اذا يستحق على انه يدار له تكريم، وهذه هي الشيمه الخاصة ديال هاد المساوي فاس، حيث انهم كيختاروا اسم وكيحاولوا انهم يوصلوا على انهم يفرحوا به ويديروا مسائل لربما الجمعية الام ما كتفكرش فيها. وكنظن بان هذه من البوادر الجيدة والمستحبه عند الرياضيين كلهم، وهنيئا. وجود واجب، ماشي هذا، حيت ابو بكر عطى كثير للفريق المغربي الفاسي. ابو بكر ملي كان هو في المغرب الفاسي مر عبر الفئات ولعب في المغرب الفاسي في ال haut niveau ودا بطولات، ولعب وكان كمدرب ودا بطولات. ابو بكر انسان خلوق كيحب كل شيء، وكنشكر هاد الناس ديال المصاوي du monde اللي كيديروا ديما مبادرات كتجمعنا اكثر من حنا كمسؤولين. وقلتها لهم، قلت لهم كتجي وراه ما كنتجمعوا زعما حتى المبادرات ديالهم. بعد المبادرة ديال الاخيرة ديال عبد الحق التامي، اليوم هما كيجيو يديروا مبادرة في حق ابو بكر اللي كيستاهل كل تكريم وكل شيء. كنتمنى بان هاد السنة هذه تزيد تكرس داخل اسره المغرب الفاسي، وما تكونش حكر على الجمعية ديال les مصاوي du monde، تكون على مجموعة، على جميع المحيط المغرب الفاسي، يعني جميع المكونات، بشركه، بجمعيه، قدماء اللاعبين، بجمعيات المحبين، بالجميع. شكرا شكرا. التواجد ديالي اليوم هنا، هذه اولا بادره طيبة ديال مصاوي العالم. تنظن هما اللي جاو زعما مشاو بهاد الخطوة بعد التكريم ديال السي عبد السلام بونو والسي عبد الحق التامي، الله يشافيه. دابا جا الوقت ديال السي بوبكر الغندور اللي يستاهل هذا التكريم. بوبكر الغندور عطى المغرب الفاسي كلاعب، كمؤطر، كأستاذ، وتنشكروا مصاوي العالم على مصاوي du monde ديال اللي ماشي غير في كرة القدم، ولكن في الرياضات كاملين. ونتمناو من الله هذه الامور تمشي لبعض اللاعبين واحد اخرين اللي كاينين في المغرب الفاسي وفي مدينة فاس بصفة عامة. شكرا.